مصر، عندما تسمع هذا الاسم ما الذي يتبادر إلى ذهنك؟ الأهرامات القديمة، الفراعنة المغطون بالذهب، الرمال اللانهائية تحت شمس حارقة؟ ربما نعم، لكن مصر تخفي شيئا أبعد من ذلك، شيئا لا يراه إلا القليلون، شيئا يختبئ خلف الأهرامات. وهذه هي مصر التي ستتعرف عليها الآن. شيء لا تجده في الكتب، لم يظهر في الصور ولا على البطاقات البريدية. مصر تنبض تحت السطح، تتلألأ في المياه النقية، وتتنفس في الكثبان الصامتة. اليوم لن تكتفي بمشاهدة فيلم وثائقي، بل ستنطلق في رحلة غامرة عبر أراضٍ مقدسة صاغها ليس الزمن وحده، بل لمسة الخالق نفسه. لأن هنا كل حجر يحمل سراً، وكل نسمة ريح تهمس بالخلود. من الشعاب المرجانية الخفية في البحر الأحمر إلى المنحوتات الطبيعية التي شكلها الصحراء البيضاء، ومن القرى القديمة على ضفاف النيل إلى العظمة المنسية في الأقصر، سترى ما لم يره إلا القليل، وتكتشف ما لم يخطر ببال أحد. استعد لعبور المعابد المقدسة والإبحار في أنهار تهمس بالأسرار، والسير وسط واحات خفية. وحين تظن أنك شاهدت كل شيء، ستظهر أمامك معجزة جديدة. هذه هي مصر التي تتجاوز الأهرامات، بلد يحتفظ بأسرار مخبأة تحت أقدم سماء في العالم. أنت على وشك اكتشاف 10 من أروع الوجهات غير المعروفة التي تكشف الروح الحقيقية لهذه الأرض الإلهية. وقبل أن نبدأ الرحلة، تأكد من أنك مشترك في قناة كوكبنا. هذا يضمن لك متابعة أفلام وثائقية ملحمية كهذا بجودة 4K وقصص تستحق أن تروى. الآن خذ نفساً عميقاً، لأن وجهتنا الأولى ستكون من أكثرها إدهاشاً. جنة من الرمال الذهبية، مياه شفافة، وجزر كأنها تطفو خارج الزمن. مكان يكشف البحر فيه أسراراً دفينة، وفيه يلبس الصمت لون السماء. لكن ما الذي يجعل هذا المكان مميزاً إلى هذا الحد؟ ما الذي يجذب المسافرين من كل أنحاء العالم إلى شواطئه؟ هذا ما ستكتشفه الآن. الغردقة، البوابة إلى البحر الأحمر. جنوب الصحراء وشمال الامتداد الأزرق ترقد مدينة وكأنها معجزة منسوجة على حافة البحر. الغردقة لم ترسم بالصدفة، بل نحتها الخالق بألوان من الشعاب المرجانية ورمال ذهبية ومياه تتلألأ كزجاج سائل. لسنوات طويلة بقي هذا الملاذ نائما دون أن يلاحظه أحد، واليوم يستيقظ كواحد من أكثر الوجهات جذبا في مصر الحديثة. لكن الأمر لا يتعلق بالسياحة فقط،
بل يتعلق بالاتصال مع الطبيعة، مع جوهر البحر، ومع الجمال الذي يتجاوز حدود البصر. تمتد الشواطئ هنا كأنها أقمشة من ذهب مطرزة بأشجار النخيل والصمت المتأمل. في هذا المكان يتباطأ الزمن ويتباطأ معه القلب، وكأن الروح تتنفس بعمق لأول مرة منذ زمن بعيد. لكن الغردقة تكشف عن سرها الأعظم في أعماق مياهها، عالم غارق في السكون، ملون، صامت، عرض بحري حي من الشعاب المرجانية ورقصات المحيط، وعالم ينبض تحت السطح. تبدو جزر الجفتون وكأنها تطفو عند الأفق، جزر صغيرة غير مأهولة بشواطئ بيضاء كالبودرة ومياه شفافة كالكريستال المصهور. من المستحيل أن تخطو هناك دون أن تشعر أنك في مكان لا ينتمي إلى هذا العالم. جزيرة محمود هي دعوة للتأمل. القوارب تصل بهدوء، الزوار يمشون حفاة فوق الرمال بحثاً عن السلام والجمال والصمت. مذاق البحر هنا هو طعم الحرية، والسماء تعبق برائحة الخلود. مارينا الغردقة، حيث يلتقي الرقي بروح مصر. اليخوت الحديثة ترسو جنباً إلى جنب مع القوارب التقليدية. المتاجر والمقاهي والحياة الليلية تملأ المكان بضحكات بلغات متعددة، لكن ما عليك سوى الانعطاف قليلاً لتسمع فقط صوت الرياح. قليلون يعلمون أن سواحل الغردقة تحتضن واحدة من أطول سلاسل الشعاب المرجانية على وجه الأرض. عشرات الكيلومترات من الحياة البحرية تضم أكثر من 200 نوع من المرجان وكائنات نادرة مثل سمكة الأسد وسمك المطرقة المهيب. الغوص هنا يشبه التحليق في كوكب آخر. الأصوات تتلاشى والضوء يرقص بين الفقاعات، والزمن ينحني أمام روعة المجهول. وحتى لأولئك الذين لا يغوصون، تقدم الغردقة مشهد غروب الشمس على مياهها الهادئة بتلك الانعكاسات الذهبية التي تذوب ببطء في البحر. إنها لوحة حية موقعة بأياد سماوية. لكن الغردقة ليست جمالا فقط، إنها تجربة، إنها موسيقى، إنها رائحة البحر بطعم المشمش والنعناع. إنها ذلك المكان الذي تتعرف عليه الروح قبل أن يصل إليه الجسد. ربما لهذا يعود الكثيرون إليها، أو ربما لأنهم لم يغادروها حقا. الغردقة تترك بصمات خفية في من يشاهد، في من يشعر، وفي من يجرؤ على الغوص بعينيه وقلبه. وهذا مجرد البداية، لأننا الآن سنتجه إلى مدينة على شاطئ البحر الأحمر، حيث يلتقي الترف بالطبيعة، وحيث الإيمان يرقص مع الحياة الليلية تحت سماء الصحراء. شرم الشيخ، الجنة على ضفاف البحر الأحمر. تخيل مكانا يلامس فيه الصحراء البحر، وتنحني الرمال كأنها تطلب الإذن من الماء. هذا المكان موجود وله اسم: شرم الشيخ، الملاذ الذي يرتاح فيه الرفاه على أسس عتيقة.
لسنوات طويلة كانت هذه المنطقة معبرا للحجاج، واليوم أصبحت ملجأ للمسافرين، لكن الطاقة ما زالت كما هي، عميقة، صامتة، حية بطريقة غامضة. البحر الأحمر يقبل شواطئها بإجلال، خليج نعمة هو القلب النابض برقة، القوارب ترقص تحت أنفاس الريح، وأشجار النخيل تصفق للغروب، والرمال تتلألأ كأنها ذهب مسحوق. وعندما تغيب الشمس تستيقظ شرم، تمتلئ ساحة سوهو بالأصوات والروائح والابتسامات، النافورات المضاءة ترقص كأنها باليه مائي، والزمن يراقب بصمت. لكن خلف الأضواء والبذخ يوجد ملاذ طبيعي لم تمسه يد، حديقة رأس محمد الوطنية، محمية تخبئ أسرار الصحراء ومعجزة الحياة البحرية. هنا تتحدى التكوينات الصخرية قوانين الجاذبية، مسارات من الملح والحجر الجيري تقود إلى مرتفعات يروي فيها الهواء حكايات، وفي الأعماق تحرس الشعاب المرجانية متعددة الألوان كائنات كأنها خلقت من حلم. السلاحف تنزلق بهيبة، وشيطان البحر يطير تحت ضوء خافت، أسماك الأسد، موراي، باراكودا، تنوع بحري يجعل المكان وكأنه معرض حي من صنع الخالق، وكل غطسة لقاء جديد مع المجهول. لكن لا حاجة للغوص كي تشعر بذلك، يكفي أن تمشي على الشاطئ، أن تستمع لهمسات الرياح بين الصخور، أن تشم رائحة الملح في شعرك، لتفهم أن هناك شيئا مقدسا هنا. الناس تمشي ببطء، الباعة يقدمون شاي الكركديه بلطف، الأطفال يركضون بين الأطلال والنخيل، والمآذن تهمس بالأدعية مع غروب اليوم. إنه سيناء الحي الحاضر. التباين هنا عميق، من جهة تألق عصري، ومن الجهة الأخرى غبار الزمن. شرم الشيخ مكان لا يتصارع فيه الماضي والحاضر، بل يتكاملان في صمت. وعندما يحل الليل يتحول السماء، النجوم تشق الظلام بصفاء يكاد يكون إلهيا. ربما بعض هذه النجوم هي نفسها التي أرشدت يوما ما أنبياء في هذه الدروب. هذه الفكرة وحدها تقشعر الأبدان. لهذا لا تجذب شرم السياح فقط، بل الباحثين الذين يبحثون عن الجمال، الذين يبحثون عن المعنى، وأحيانا يجدون كليهما في نفس النفس. في المنتجعات تختلط نكهات الشرق مع أناقة الغرب، أطباق تتبلها الحكايات، وحلويات مغموسة في التراث، عشاء على ضوء البحر، وموسيقى في الخلفية، وشعور بأنك تعيش لحظة لا تنسى. والمذهل أن كل هذا يحدث على ضفاف واحد من أكثر بحار الأرض غموضاً،
بحر لا يضم الحياة البحرية فقط، بل واحدا من أعظم الأحداث في التاريخ المقدس. نحن أمام البحر الأحمر نفسه، الذي بحسب الكتاب المقدس انشقت مياهه، حيث قاد موسى شعبا بأكمله نحو الحرية، حيث انتصر المعجزة على المنطق، والإيمان تحدى المستحيل. هل سبق لك أن فكرت بالطاقة التي لا تزال تنبض في هذه المياه؟ في القوة الخفية التي تحرك الأمواج والقلوب؟ ربما ليست الملوحة وحدها من تحرق الجلد، بل ذاكرة المقدس الساكن في هذا البحر. الآن حان وقت الغوص أعمق بكثير، لأننا لن نغوص في المحيط فقط، بل في التاريخ وفي الإيمان وفي العلم وفي أعظم عبور شهده هذا البحر. أعماق البحر الأحمر، الحياة البحرية والعبور المقدس. هناك بحار تقتصر على المشهد فقط، لكن البحر الأحمر يتجاوز ذلك. إنه خط فاصل بين العوالم، بين الطبيعي والمقدس، بين المرئي والأبدي. تحت مياهه الهادئة يختبئ واحد من أروع النظم البيئية على كوكب الأرض. أكثر من 1000 نوع من اللافقاريات، و200 نوع مختلف من الشعاب المرجانية، و30 نوعا من أسماك القرش، وسر محفوظ في الأعماق. الغوص هنا يعني مغادرة الأرض، يعني الطفو وسط حدائق حية، حيث ترقص كل كائنات البحر على موسيقى صامتة. إنه أن تشهد على هندسة الحياة كاملة لا تدرك، إلهية. سمكة الأسد تحرس مملكتها برشاقة سامة، السلاحف تنساب وكأنها تطير، الشعاب تتنفس بألوان لا تعرفها السطح، وفي كل متر تعيد الطبيعة ابتكار نفسها وتدهش. لكن البحر الأحمر ليس بيولوجيا فقط، بل هو ذاكرة أيضا، لأنه هنا بحسب الرواية التوراتية انشقت المياه أمام شعب فار، وكتب الله معجزة على سطح المستحيل. تخيل المشهد، شعب محاصر والجيش على بعد صرخة، ثم ينقسم البحر إلى نصفين، ويظهر الطريق حيث لم يكن إلا الهاوية. إيمان تحول إلى جسر. ذلك العبور ليس مجرد ممر مادي، بل هو رمز للحرية، للشجاعة، وللثقة الكاملة بما لا تبصره العيون، لأنه أحيانا علينا أن نمشي دون أن نفهم. يحاول العلماء تفسير الحدث، يبحث الجيولوجيون عن الشقوق، وينقب الآثاريون عن الأمل، لكن هناك قصصا لم تخلق لتفسر بالمعادلات، بل لترعش الأرواح. المياه التي تحتضن الحياة اليوم كانت بالأمس مسرحا للخلاص، وعندما تطفو فوقها من المستحيل ألا تتساءل: هل لا تزال هناك إيمان قادر على تحريك البحار؟ لهذا السبب يمس البحر الأحمر قلوب الكثيرين، فهو يخاطب كل الحواس، في الرؤية وفي صمت الأعماق،
وفي الشعور الغامض الذي يسري في العمود الفقري عند التأمل في الغموض. العلم يعرض لنا البيانات، والإيمان يمنحنا المعاني، ومن يغوص في هذه المياه لا يأخذ معه صورا فقط، بل أسئلة وصدى. لأن أحيانا يكون صمت قاع البحر أبلغ من آلاف الكلمات، وكأن الخالق لا يزال يهمس هنا، في كل فقاعة، في كل موجة، في كل غياب للصوت. وحين يمر شعاع الشمس عبر الماء تلامس حزمة ذهبية قاع الرمل كأنها بركة سماوية، تذكرة بأن النور موجود حتى حيث لا تراه العيون، حتى حيث لا يبدو أن هناك أرضاً بعد. البحر الأحمر هو في الوقت ذاته هاوية وملجأ، شاهد على عبور جسدي ورمز لعبور معنوي، دعوة للخروج من عبودية الشك والسير نحو الثقة في اللامرئي. لكن رحلتنا لا تنتهي هنا، لأن هناك مكانا حيث ينتهي البحر ويبدأ الصمت، حيث تختفي المياه ويسود الهدوء المطلق. وحتى في غياب الحياة هناك جمال خام. سنتجه الآن إلى مكان لا توجد فيه أعماق بل ارتفاع، لا حركة بل تشكيل، مكان تتجمد فيه الرياح داخل الصخور وتحكي القصص بهيئتها الخاصة. اترك الأزرق خلفك، خذ نفساً عميقاً. المشهد القادم ليس سائلاً بل صلباً، أبيض، سريالي، صاغه الزمن ويد الخلق الخفية. نحن على وشك المشي وسط منحوتات طبيعية لم يصنعها فنان، بل نحتها الهواء والرمل وصبر الأرض عبر العصور. إنه جانب مصر الأكثر هدوءاً والأكثر إدهاشاً. في الفصل التالي ستتعرف على الصحراء البيضاء، مكان قاس سريالي يبدو وكأنه لا ينتمي لهذا العالم، لكنه يكشف أن حتى في الفراغ يوجد معنى. الصحراء البيضاء، منحوتات الطبيعة. صمت، ليس الصمت العادي، بل ذاك الذي يثقل الهواء ويتسلل إلى الأذنين ويهدئ الفكر. هكذا تستقبلك الصحراء البيضاء، مكان لا تهمس فيه الطبيعة بل ترعب. الأرض بيضاء بالكامل، وكأنها مغطاة بغطاء من الثلج الصلب، لكن لا وجود للبرد هنا، فقط حرارة لاذعة وريح جافة وزمن يبدو متوقفاً أو منسياً. تشكيلات الصخور لا تشبه شيئاً رأيته من قبل. فطر حجري، أبراج متآكلة، أشكال تشبه الحيوانات والحراس أو آثار حضارة لم توجد قط، لكنها ربما تركت رسالة خلفها.
هذه المنحوتات لم تشكلها يد الإنسان، بل نحتتها آلاف السنين من الرياح والرمال. كل انحناء وكل شق هو توقيع من الخالق على لوحة لا يستطيع سواه رسمها. جيولوجياً تتكون الصحراء البيضاء من الطباشير والحجر الجيري، صخور هشة أمام التآكل لكنها صامدة أمام الزمن، معرض في الهواء الطلق بتكوينات يتغير لونها مع الشمس وشكلها مع الريح. إنها كأنك تمشي فوق كوكب مجهول، مع كل خطوة تظهر منحوتة، ومع كل كثيب مفاجأة. ضوء الغروب يحول الأبيض إلى ذهب، ثم إلى أزرق بارد يلف كل شيء كأنه حجاب. قلة من الأماكن في العالم تنقل لك السلام والغرابة في آن معا. تشعر بالصغر وفي الوقت ذاته، بأنك جزء من شيء أعظم، وكأنك داخل عقل الله أو على حافة الخلق. من يجرؤ على دخول هذا المكان عادة ما يخيم تحت النجوم، وسماء الصحراء البيضاء لا تخيب. إنها قماش أسود مرصع بألماس صامت، ودرب التبانة يشق الأفق كندبة من نور. حول النار يتحول الصمت إلى صلاة، الشرارات ترقص والعيون تتوه، والزمن يختفي وكأن الروح وجدت مكانها لترتاح. لا توجد إنترنت هنا، لا توجد إشارة، لا يوجد استعجال، فقط الريح والنجوم والرمال التي تغني حين ينام العالم. إنها عودة إلى الجوهري، حظ من اللاشيء يملأ كل شيء. وحتى في هذا الاتساع لا تزال الحياة صامدة. غزلان الصحراء، ثعالب وقوارض صغيرة تأقلمت مع القسوة، كل منها معجزة متحركة، دليل على أن في الصمت تكمن الحياة. بالنسبة للبدو الذين يسكنون هذه المنطقة، فهذه ليست صحراء بل وطن وإرث، أرض مقدسة تحميها الأساطير وتحترمها الأجيال. ومن يصغي جيدا يسمع قصصا تنثرها الرمال. يقول البعض إن الصحراء البيضاء تشفي، لا بالأدوية بل بالزمن، بالمساحة، بالصمت، لأن هنا حتى الفراغ له هدف، وغير المرئي له شكل. ليس مكانا للجميع، بل وجهة لمن يرغب في سماع ما لا تسمح به العجلة، لمن يبحث ليس عن إجابات بل عن الحضور. مكان تستريح فيه حتى الشكوك، وتبقى الروح في حالة مراقبة. ولهذا السبب بالذات نترك الصحراء خلفنا الآن، ونتجه إلى حيث تلتقي الرمال بالماء، حيث ترقص التقاليد بالألوان، وحيث تخبئ ضفاف النهر أسراراً تعود إلى آلاف السنين. وجهتنا القادمة جوهرة الجنوب، قطعة من مصر يتحرك فيها الزمن ببطء، وتنساب القوارب بصمت، وتطفو الجزر كأنها ذكريات. حان وقت الإبحار إلى أسوان، جوهرة الجنوب. في جنوب مصر،
حيث يسير الزمن ببطء ويغير النيل لونه مع الشمس، تقع مدينة وكأنها صيغت من الهدوء ذاته. أسوان، ملاذ تتنفس فيه الروح، ويصبح للصمت صوت كصوت النهر. لا عجلة هنا، فقط أشرعة تنساب فوق المياه، وجزر تطفو بسلام، وأطفال يركضون بين النخيل بعيون مليئة بالدهشة، وبشرة لامسة شمس الصحراء. الضوء في أسوان مختلف، أكثر نعومة، أكثر ذهبية، وكأن السماء نفسها تنحني لتلامس النهر، والنيل في المقابل يداعب ضفافه بحنان عمره آلاف السنين. في مياهه تبحر الفلوكة التقليدية، قوارب تبدو كأنها تنزلق فوق مرآة سائلة. من بعيد تسمع أناشيد، ومن قريب ابتسامات. إنه مصر لا تعرض بل تكشف. جزيرة الفيلا ترقد كقصيدة في قلب النهر. قرى نوبية مطلية بالأزرق والوردي ترحب بالزوار بشاي الكركديه، وقصص تروى بلمعان في العيون وروح كرم لا يعرفها إلا المصريون. وبالقرب يقع الحديقة النباتية في أسوان، جنة خضراء في تناقض مع ذهب الصحراء، نخيل شاهق ومسارات مظللة وطيور تغني وكأنها تروي سيرة النباتات، نسمة باردة وسط القيظ. وفي قلب هذا المكان المقدس يقف واحد من أروع المعابد المصرية، معبد فيلا المهدى إلى الإلهة إيزيس. يحمل هذا المكان أكثر من أعمدة ونقوش، إنه يحمل عبادة. بني على جزيرة ويبدو كأنه يطفو فوق المياه، تحيط به الأساطير وتدعمه العقيدة ويحفظه الاحترام منذ آلاف السنين. معبد يركع له الزمن إجلالاً. التجوال في ممراته يشبه السير بين عالمين، أحدهما تسكن فيه الآلهة الحجارة، والآخر يلتقي فيه نظر الزائر بلا إجابات بل وقار. أسوان لا تحتاج إلى آثار ضخمة لتبهر، أعظم آثارها هي الطمأنينة، إيقاع مدينة تصلي في صمت وتستقبل الغريب بلطف وتعلم أن الجوهري لا يعلو صوته. عند الغروب تتغير الألوان، يتحول الذهبي إلى نحاسي ويصبح السماء لوحة، والنهر يتحول إلى مرآة للخلود، عرض يومي لا ينسى. وفي هدوء الليل نفهم أسوان ليست مجرد مدينة، إنها حالة شعورية، ملاذ يبطئ الزمن وتتنفس فيه الروح أخيراً. لهذا عند متابعة الرحلة لا تتفاجأ إن شعرت بالحنين لما لم تغادره بعد، لأن لأسوان هذه القدرة أن تلمسك بلطف وتترك أثراً أبدياً. وإن كنا حتى الآن قد أبحرنا في مياه هادئة، فاستعد،
لأننا سنصعد الآن في مجرى أطول نهر في إفريقيا، نهر لا يقطع الصحراء فقط بل شكل الحضارات، ويغذي ويربط ولا يزال ينبض. سنتتبع مجراه ونشعر بقوته، ونكتشف لماذا لا يعد النيل مجرد نهر، بل هو الخيط الخفي الذي يخيط تاريخ مصر. في الفصل التالي استعد للإبحار إلى جانب قوارب الأجداد، ولمشاهدة الحقول الخضراء وسط الصحراء، ولفهم لماذا كان النيل منذ أقدم العصور هو الحياة. نهر النيل الشريان النابض لمصر. هناك أنهار تقطع القارات، أما النيل فيخيط الحضارات. بأكثر من 6000 كيلومتر ينبع من قلب أفريقيا، ويعبر الصحارى والواحات والمدن حتى يصب في الحكمة. هنا في مصر النيل ليس مجرد نهر، إنه غذاء وإيمان ومأوى. إنه الشريان الذي تجري فيه روح البلاد، يغذي منذ عهد الفراعنة كل ما يحيط به. على ضفافه تنبت المزارع، أشجار النخيل والقرى الملونة، وضحكات الأطفال الحفاة. النساء يغسلن الثياب، والرجال يصطادون بشباك أجدادهم، والحياة تسير بإيقاع لا يفهمه إلا النهر. الإبحار في النيل يشبه العودة بالزمن. الفلوكات بأشرعتها البيضاء تشق المياه بهدوء كأشباح صامتة، وكل منعطف في النهر يكشف مشهدا جديدا، قصة جديدة، ذكرى جديدة. حتى في أكثر الأيام حرارة تهب نسائم النيل برحمة، وكأنها تعرف ما تحمله، وكأنها تدرك دورها في الحفاظ على الحياة وحماية الأحلام. على ضفافه ولدت المعابد والإمبراطوريات والثورات. رأى النيل المجد والانهيار، رأى آلهة نحتت وملوكا توجوا، ولا يزال يسير في طريقه بكرامة. عند الغروب يصبح النهر مرآة، الغيوم تتمدد على سطحه والسماء تلامس الأرض. في تلك اللحظة يصمت كل شيء، والعالم يتنفس معه. من يراقب النيل لفترة كافية يبدأ بفهم أسرار لا تقال بل تحس، في الانعكاسات وفي الإيقاع وفي صمت يقول أكثر من الكلمات. على ضفافه نرى مصر التي لا توجد في أدلة السياحة، مصر التي تزرع وتحصد وتغني وتؤمن، التي تعيش لا بالاستعجال بل بالمعنى، حيث لكل حركة وزن ولكل نظرة ذكرى. أرى النيل مبنية من الطين والألوان والإيمان، نوافذها مزينة بستائر ترقص مع الرياح، والشيوخ بعيون مليئة بالحكمة يروون حكايات تجري موازية لمجرى النهر.
أحيانا ترى طفلا وحيدا على ضفاف الماء لا يلعب بل يتأمل، وكأنه يعلم بالفطرة أن ما يجري هنا ليس ماء فقط بل روح شعبه. ثم من بعيد تظهر أعمدة عمالقة من الحجر ترتفع كأنها حراس، ونفهم أن النهر يقودنا إلى مكان لم تكتب قصته في الكتب بل نقشت في الأرض. نقترب من الأقصر، مهد حضارة تحدثت إلى الآلهة، وبنت معابد على خطى النجوم، وحتى بعد آلاف السنين لا تزال تنظر إلينا من عيون أبي الهول. لكن قبل أن تخطو هذه الآثار المقدسة انظر خلفك، انظر إلى النهر، لقد أوصلك إلى هنا، وكل ما سيكشف لاحقا لا يمكن أن يكون لولا وجوده. في الفصل القادم سر بين طرق تحرسها أبو الهول، واستكشف معابد ما زالت أصوات الآلهة تتردد فيها، واكتشف لماذا ليست الأقصر مجرد وجهة بل مزار حجري مكرس للخلود. الأقصر، المتحف المفتوح تحت السماء. قليل من المدن في العالم تحمل هذا الكم من الماضي ويظل حياً. الأقصر ليست مجرد نقطة على الخريطة، إنها كبسولة زمنية، مذبح مفتوح حيث تهمس الحجارة والتماثيل بقصص التاريخ. هنا المعابد ليست أطلالاً بل شهود على شعب رأى نفسه امتداداً للآلهة. نحتوا الخلود في كل عمود، في كل هيروغليفية، في كل ظل. معبد الأقصر ينهض كقصيدة منقوشة على الحجر، أعمدة تلامس السماء، تماثيل تراقب بصمت، كل شيء بتناغم يلامس القداسة، وكل شيء مكرس لما هو غير مرئي. غروب الشمس في الأقصر تجربة روحية، تغمر أشعتها الكتل الحجرية القديمة وتحول الجدران إلى ذهب، وكأن الآلهة تعود لتسكن معابدها لبضع دقائق فقط. لكن ما يربط الأقصر بالسماء حقا هو طريق الكباش، ممر مقدس طوله يقارب 3 كيلومترات، تحرسه مئات التماثيل التي تراقب الزمن. العبور فيه عبور بين أبعاد. في نهاية هذا الطريق يقف معبد الكرنك، أكبر مجمع ديني في العالم القديم، غابة من الأعمدة العملاقة بنقوش بقيت آلاف السنين كما هي. هناك كل قاعة تروي قصة، وكل مسلة تشير إلى السماء، وكأنها تذكر البشر بأصلهم ومصيرهم. الكرنك لم يبنى بل كشف عنه. الأقصر جسر بين المادي والروحي، بين الغبار والمقدس،
من المستحيل أن تسير في طرقاتها دون أن تشعر بوجود ما هو أعظم، ما يتجاوز النظر. علماء الآثار ينقبون في الماضي، والسياح يلتقطون الصور، لكن من يسير بصمت يفهم. الأقصر لا ترى فقط، بل تحس. وربما هذا ما يجعلها فريدة. لا تطلب الإعجاب، بل تفرض الاحترام، لأن هناك كل حبة رمل تحمل تاريخاً، وكل ظل أثر من الخلود. في ليالي اكتمال القمر يبدو المعبد وكأنه يتنفس. تلقي الأعمدة بظلال طويلة، ويصبح الصمت عميقاً لدرجة تجعله يحمل صلوات الأجداد التي لا تزال تتردد في الأجواء. لكن الأقصر حية أيضاً. خارج المعابد تنبض المدينة بالحياة. أسواق، ألوان، توابل، قوارب على النيل، وابتسامات تعبق برائحة الياسمين. مصر تمزج فيها الأبدية بالحاضر. وعند التجول في أزقتها تدرك أن هذه المدينة لم تبنى فقط من حجر، بل من إيمان، ومن ذاكرة، ومن صمود، من كل ما لا يمحوه الزمن. إذا كانت الأهرامات ترمز للقوة، فإن الأقصر ترمز للحضور. حضور من سبقونا ومن ما زالوا بيننا، وربما شيء أعظم، غير مرئي لكنه أبدي. والآن نترك وراءنا المقدس المنحوت في الحجر، لنلتقي بالعراقة النابضة في الحاضر. نتجه إلى مدينة نابضة، حيث ترقص التقاليد بجانب الفوضى، والماضي يسير في الأزقة. وجهتنا القادمة هي القلب الحضري لمصر، حيث تلامس المآذن السماء، وتنسج الأسواق قصصاً بالتوابل والأقمشة والأصوات. استعد لاكتشاف مصر الحديثة. استعد للقاهرة. القاهرة، لقاء القديم بالحديث. القاهرة، الفوضى الأكثر سحراً في الشرق الأوسط. مدينة تتنفس ملايين الأصوات، أبواق، صلوات، وقصص متقاطعة، حاضرة لا يغادرها الماضي، بل يعيش بين الأزقة وتحت السماء. مع أكثر من 20 مليون نسمة، تنبض القاهرة كقلب لا ينام. لكن لا تنخدع، خلف الزحام والضجيج توجد سيمفونية قديمة، رقصة بين الأبدية والآن. المساجد تنتصب كحارسات للإيمان، والمآذن تشير إلى السماء كأصابع تتضرع بالدعاء. مسجد محمد علي يسيطر على أفق المدينة بقبابه الفضية وحضوره المهيب. لكن القاهرة تتحدث أيضاً مع العالم المعاصر. مبان زجاجية، شوارع عريضة، مقاه عالمية، وشاشات LED.
ومع ذلك روح المدينة تعيش في الأسواق، في الأزقة، في التفاصيل. في قلب القاهرة يقع المتحف المصري، معبد عريق للمعرفة يضم أكثر من 120 ألف قطعة من مومياوات وجواهر وتماثيل، وكنز توت عنخ آمون الأسطوري. إنه كأنك تمشي داخل فصول من تاريخ البشرية. بين الممرات الهادئة ترى وجوها منقوشة في الحجر عبرت آلاف السنين دون أن تتغير، عيون لا تزال تحدق فينا بغموض، بقوة، وبشيء يتجاوز التفسير. لكن لتشعر بالقاهرة الحقيقية عليك أن تضيع فيها. وأفضل مكان لذلك هو سوق خان الخليلي، متاهة من الألوان والأصوات والبخور والأقمشة والسحر. هناك يسير الزمن ببطء، الأيادي تصوغ النحاس والفضة تتلألأ تحت المصابيح المعلقة، الباعة ينادون بلطف ويقدمون الشاي والمساومة وابتسامة أغلى من أي تذكار. في كل زقاق قصة، وفي كل زاوية صدى للمدينة الإسلامية القديمة. فالقاهرة ليست مبنية من الشوارع، بل من اللقاءات ومن الحواس ومن التناقضات التي تعيش بانسجام. فوق المدينة القديمة ترتفع قلعة صلاح الدين، حصن من العصور الوسطى يطل على المدينة بأكملها. هناك يبدو أن الزمن توقف فقط لتتأمل. القاهرة هي صوت وغبار وذهب، هي صمت منتصف النهار في المسجد وموسيقى المساء في الشارع، هي كوب شاي ساخن في عالم لا يتوقف عن الحركة، دعوة لتضيع لكي تجد نفسك. من الصعب ألا تتأثر عندما تدرك أنه وسط الحداثة تحتفظ القاهرة بروح أسلافها. العيون التي تسير اليوم لا تزال تعكس نور المشاعل التي أضاءت المعابد. وحين تعتقد أنك رأيت كل شيء، تحتفظ القاهرة بأعظم أسرارها للنهاية، شيء لا يختبئ، بل هو ظاهر للجميع، لكنه ضخم جدا حتى يبدو غير واقعي. استعد لمغادرة الشوارع النابضة وللتسير نحو الحد الفاصل بين الإسمنت والخلود، لأن الفصل القادم يأخذنا إلى هضبة الجيزة، حيث المستحيل نحت في الحجر. أهرامات الجيزة آثار خالدة. تظهر في الأفق وكأنها جزء من السماء، 3 عمالقة من الحجر، ثابتة كأنها جبال وغامضة كمرور الزمن. أهرامات الجيزة آثار تتحدى المنطق وتسكت العقل. هرم خوفو
الأكبر بينها يرتفع لأكثر من 140 متراً، استخدم في بنائه أكثر من 2,300,000 حجر، وحتى اليوم لا أحد يعلم تماماً كيف نقلت، كيف وضعت، كيف بلغوا المستحيل. إلى جانبه يكتمل الثالوث المقدس بخفرع ومنقرع، لكل منها شخصيتها، طاقتها، وظيفتها الغامضة. هل هي قبور، مراصد، بوابات؟ بنيت منذ أكثر من 400-500 عام، وصمدت أمام الحروب والعواصف والزمان نفسه، ولا تزال هناك وكأنها تنتظر شيئا أو أحدا. المشي حولها ليس مجرد سياحة، إنه تأمل، إنه تساؤل عما لا تراه العيون، محاولة لفهم لغة الحجارة وصمت القرون وثقل الخلود. لا يوجد بناء على الكوكب يثير ذات التأثير، ليس بسبب الحجم بل بسبب الروح، لأن الأهرامات لم تبن بالقوة فقط، بنيت بالإيمان، بشيء ربما نسيه البشر. الدقة الرياضية في محاذاتها، والتركيب المحكم لأحجارها، والتوجيه الفلكي المثالي يجعل العلماء في حيرة، والشعراء يفتحون قلوبهم. ربما لن نعرف الحقيقة كاملة أبداً، وربما هذا هو الهدف، أن تظل تذكيراً دائماً بأن هناك قوى لا يمحوها الزمن، وأن الإنسان قادر على لمس السماء حين يرفع يديه بخشوع. عند غروب الشمس تتحول الأهرامات، تمتد ظلالها كأذرع أبدية تحتضن الصحراء. من المستحيل ألا تتأثر، من المستحيل ألا تشعر بالامتنان. كثيرون حاولوا تفسيرها، وآخرون فضلوا التأمل فقط. المهم أنها هناك، ثابتة، صامتة، لا تتزحزح، كأنها عهد بين الأرض والسماء. وحين تظن أنك رأيت كل شيء، تدرك أن بجوارها شيئا أكثر غموضا. حارس من حجر، وجه هادئ فوق جسد أسد، ذاك الذي يراقب الزمن دون أن ينطق بكلمة. في الفصل القادم سنتوقف أمام أقدم وأغرب تمثال ضخم على وجه الأرض، أبو الهول العظيم، لغز منحوت في الصخر، حضور صامت لا يزال حتى اليوم يتحدى العالم. يقول أبو الهول الحارس الصامت للزمن. هو لا يتكلم، لم يتكلم قط، لكن حضوره يرن في الأفق منذ آلاف السنين في صمت. أبو الهول في الجيزة، أقدم لغز منحوت في الحجر،
لا يزال بلا إجابة. بجسد أسد ووجه إنسان يستلقي أمام الأهرامات كحارس أبدي، بعينين تراقبان لكن لا تحكمان، بشفاه مغلقة وكأنها تخفي سرا رفض الزمن أن يفصح عنه. نحت مباشرة في الصخر الطبيعي لهضبة الجيزة. يبلغ ارتفاع أبو الهول حوالي 20 مترا وطوله أكثر من 70 مترا. إنه ضخم جدا حتى أن من يراه عن قرب يشعر وكأنه حي. لكن من نحته؟ ولماذا وماذا يرمز إليه؟ أسئلة لم يستطع أحد أن يجيب عليها بيقين. البعض يقول إنه يحرس مداخل العوالم المقدسة، والبعض الآخر يقول إنه يراقب الأبدية. هناك من يعتقد أن أصله أقدم من الأهرامات نفسها، وأنه نحت على يد حضارة سبقت الفراعنة ودفنت في رمال التاريخ. رسالة من أناس كانوا يعلمون أننا سننسى. أيا تكن الحقيقة، فأبو الهول لا يزال ثابتا، لا يمس، مهيب ومهيمن بصمت، وكأن كل حبة رمل حوله هي جزء من ذاكرة ترفض الزوال. عند شروق الشمس تلمس الأشعة وجهه بخشوع، وفي تلك اللحظة الوجيزة يشعر المرء وكأنه استيقظ، كأنه فتح عينيه لثانية واحدة ثم عاد للنوم. كان المصريون القدماء يطلقون عليه حور إم آخت، حورس في الأفق، رمز للبعث، للتحول، لليقظة المقدسة، تذكير بأن الإلهي يراقب دائما. وربما هذا ما يثير الإعجاب أكثر من أي شيء، فأبو الهول لا يفرض نفسه ولا يطالب، هو فقط موجود، حاضر، صامت، لا يتزحزح. يمر آلاف الناس أمامه كل عام، لكن القليل فقط يرونه حقا، لأنه ليس مصنوعا من الحجر فقط، بل من الزمن ومن الغموض ومن صمت يعلو على كل الأصوات. وربما في أعماقه ينتظر أن يفهمه أحد، أن يصغي إليه أحد بقلبه، لأن بعض الأسرار لا تكشف للعيون بل تهمس إلى الأرواح. وبينما يواصل حراسته تتحرك الصحراء ببطء، يمر الزمن وتتغير الحضارات، لكن أبو الهول يبقى، لا يحرس مصر فقط بل جوهر الخلود نفسه. في نهاية هذه الرحلة عبر مصر الخفية لن تغادر ومعك إجابات، بل تغادر بعينين جديدتين، وربما هذه هي الجائزة الحقيقية. لكن قبل أن تتابع، هل تأكدت أنك مشترك في قناة كوكبنا؟ انضم إلينا لمزيد من الرحلات مثل هذه، المزيد من الاكتشافات، المزيد من الأسرار المكشفة، والمزيد من الأماكن التي تغيرك. وبالحديث عن التغيير، ما ستراه لاحقا هو أرض لامس فيها السماء الأرض، معجزات ولقاءات وذكريات أبدية.
لقد تعرفت على مصر العجائب المخبأة. أما الآن فتخيل أن تخطو في أرض المعجزات، حيث توقف الزمن وحضر الأبدي. ما سيأتي ليس مجرد رحلة، بل تجربة قد تغير نظرتك للعالم. الوثائقي عن الأرض المقدسة في انتظارك الآن. اضغط على شاشتك الآن وشاهد بعينيك المكان الذي بدأ فيه كل شيء. تابعنا دائما واكتشف الروعة من حول العالم. مع السلامة وإلى اللقاء في الرحلة القادمة.